السلام عليكم، هشام موت الاغوار. عندنا موتور انس اش دي 92 لا 112 لا 115 ميم باطيم. هذا الموتور هذا ديمي موتور حنطلعوا فيه وبعناه للكليون. درك حابين نشرحوا برك حنا كيفاش راح نمشوا مع كيفاش رايحين الطريقه تاع تجميع هذا الموتور، وكي نبيعوه له بلا غارونتي. اول حاجه راح نشوفوا البلوك، نعرفوا بلي البلوك ماشي بالكلاسيول، بلوك نقي. هذا موتور كان يكونسومي بالزيت. حنا دوك راح نديرو ريفيزيون موتور، والشيميزه الاصليه درناها 0.50. حنا من ديفو ما نخدموش 0.50 الا في حاله انها تكون الشيميزه الاصليه ناليزو فيها باش تقعد لا شيميز اوريجينال. باش تعرف الشيميزه الاصليه من الشيميزه المعاوده، تجي هنا تشوف، تجي هنا روح جيب لي البلوك في الطابله لهيه. روح شوف، دير بوز شوف هنايا كي نشوفوا باش نعرفوا الشيميزه الاصليه. شوفوا هنا شيميزه كومبلي من الفوق لتحت شيميز، هذه الاصليه. نروح نشوفوا اللي معهم شيميزين تور تعرفها كيما هاك. شوف هنا دو كولور، شوف دو كولور، هنا شيميزه جديده وهذه الطرف اللي كان اصلي. تعرفها كيما هاك، هذا شيميزي معاود ولا مش معاود. صح، حنا باش نكونفيرمو انا كونفيرمينا باللي الشيميزه راح اصليه. الفيربروكا اس تي دي كود، كود ستاندار، مش كود ريباراسيون. بيسطاوات جدد في الاوريجينال 0.50. درك حنا اللي فهمناهم باش يعيش الموتور درنا 0.50 وخلينا الشيميزه الاصليه كيما كيعيش عندنا احسن من الشيميزي للبلوك. وكي يولي مشيميزي ما دير 0.50 الشيميزه مش اصليه وتزيد ترقق فيها ما تعيش. صح، حنا عندنا لابيس اللي راح نعاودوه له بومبالويل، بيسطاوات، كوسيني، لي جوان سبي، بيب ترموستا، فلتر الويل، فلتر اير. بيان سور نعطولو نيطواياج انجيكسيون في الريفيزيون، فلتر غازوال جديد. هذا ما تقدرش ديرو حتى ندير فلتر غازوال جديد. بيان سور لابيس تاعنا كارتر جديد. هذا القش جديد الكيت امبرياج في الرونفورسي كاين فيه 3 ريفيرونس باش تقيدهم. تلقى 730 اللي هي اول ريفيرونس خرجت مع اس اش دي انسولار براكون في النوفو. بعد طوروها داروا 847 80 هو دوزيام ريفيرونس رونفورسي. والريفيرونس تروازيام هي 732 80. 732 80 و 847 80 ملاح، و 730 امبوسيبل يكون خدمه مصنع ويولي مش مليح. هذاك تولي فون موتور مسويه وتركبوا باللوتي. وراه المشكل تاعو انهم كي يولي السيراج يولي سيري فيه سيريه جهه على جهه، الطبسي الدخلاني عواج يولي بلوتي. صح، هنايا هذا لوتياج اللي راح نخدموا به. بيان سور اهم حاجه في هذا اللوتياج انك تخدم بهذا الكوليت سيغمون. هذا الكوليت سيغمون يخليك وانت تخدم ما تدورلكش السيغمون، تحط لي السيغمون تاعك لي بوين تاعهم ما تحطش. معلومه بكري كانوا يقولوا لي اللي كنا نتعلموا كانوا يقول لك السيغمون مخالفين، هذه قاعده خطا. السيغمون ديزل الروبير تاعهم وحده، السيغمون ديزل تيربو روبير وحده، السيغمون دي ايسونس روبير وحده، والسيغمون ايسونس تيربو روبير وحده. عندك واحد القواعد كاش نهار نديروا لهم فيديو نفهمكم بالتفصيل وين يطيحوا لي سيغمون، وتقدر تبحث عليهم وتجتهد وتلقى تلقى الحلول تاعهم. ان شاء الله ندير لكم فيديو اللي قادم. ان شاء الله استنوا الريزلت تاع المونتاج تاع الديمي موتور هذا. ودمتم في رعايه الله.